كانفا يا صديقي من أقوى الأدوات في التصميم من على الموبايل. فالنهاردة جت في دماغي فكرة مجنونة جدا، هي هخلي الذكاء الاصطناعي اللي هو شات جي بي تي يتحداني ونشوف مين اللي هيعمل تصميم أحسن من التاني. يعني شات جي بي تي هيصمم لبراند اسمه حايب، وأنا هصمم لنفس البراند، ونشوف مين الأحسن في التصميم وانتم الحكم اللي هتقولوا لنا مين الأحسن في الكومنتات. طب هتسألني أنا مستفاد إيه؟ هقول لك انت اكتر شخص مستفاد، لان هعلمك اهم قواعد التصميم ونخش في الموضوع على طول. انا عمرو ابراهيم، وما تنساش تصلي على رسول الله. طيب يا شباب، احنا هنستخدم شات جي بي تي وجيميناي وكانفا، تمام؟ دي اللي احنا هنستخدمه بالظبط. هندخل على شات جي بي تي نفهمه فكرة التحدي، وبعدين ندخل على جيميناي نعمل من عليه حاجة بحيث شات جي بي تي ما يطلعلناش نفس النتيجة، وبعدين نعمل التصميم من على كانفا. فأولا هنخش على شات جي بي تي، تمام؟ قول له هنا بقول لك ايه، ما تدينا تحدي تصميم. هو هيقعد يقول لك. فانا قلت له مش فاهم التصميم فوضحه لي اكتر يعني، تمام؟ انا قلت له اعمل التصميم انت وانا هعمله بعدين، بحيث اللي هو ما يعرفش حاجه عن التحدي خالص. فهو تم انشاء الصورة وهوري لكم النتيجة بتاعتي انا في الاخر. طيب احنا خلصنا شات جي بي تي كده كده دان تمام. نخش بقى على جيميناي، هنحتاجه في حاجة. هنخش على انشاء صورة، نتك على انشاء صورة ونيجي على علامة الزائد دي، تمام؟ ونختار معرض الصور، ودي صورة جامدة فشخ طرش انا عاملها. فهكتب له البرونت ده عشان يديني صورة البراند. فانا كتبت له كده، كتبت له كل اللي في دماغي حرفيا واي هبل. فانا هديه كده وهستناه يعمل لي الصورة. طيب عمل لي الصورة، لا حلوة الصراحة يعني، مش ده شكل خالص بالشنب الاعداد الرايق ده. فانا هعمل لها حفظ. تم تنزيل الصورة، ونخش على كانفا على طول. تمام، نخش على كانفا، هيفتح معانا بالواجهة دي. نيجي هنا على تخصيص الحجم ونكتب 1080 في 1080، اللي هو منشور الانستجرام مربع، هو ده. هنضغط عليه، هيحولنا على واجهة اللي هنبدأ منها التصميم، تمام؟ هيجيبنا على الواجهة دي. هنخش على العناصر ونبحث مربع، ونجيب مربع، نجيب المربع كده، تمام؟ ونيجي على اللون ونخليه اسود، وبعدين نبدأ نكبره بالشكل ده. وبعدين نخش على معرض الصور. بعد ما جبنا الصورة بتاعتنا هنضغط عليها كده ونكبرها بحيث تبقى كبيرة مع الشاشة عشان نعمل لها توسيع. ونيجي هنا نسحب الشريط كده ونيجي على قص، وبعدين توسيع، وبعدين الصفحة كلها، وبعدين أداة التوسيع السحر. نضغط عليها ضغطة كده، جابت لنا شوية نتائج. نختار النتيجة مثلا، خلينا في دي أحسن، وبعدين نضغط تم. نيجي بقى نزيل الخلفية، هنضغط على الصورة كده، تمام؟ ونيجي هنا على مزيل الخلفيات ونضغط عليها ضغطة كده، وهيبدأ يزيل لي الخلفية. تمام كده زل الخلفية. هنرجع على اكس كده، تمام؟ فاحنا عايزين دلوقتي نجيب إضاءة ورا الشخصية دي. فهنيجي على العناصر ونكتب إضاءة بيضاء، هي عندي اهي. فهنيجي هنا على تصميم جرافيك، تمام؟ ونجيب إضاءة منورة بحيث تبقى ورا الصورة. فهنجيب دي، أيوة دي مناسبة جدا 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 يعني، ممكن مناسبة يعني. وبعدين نكبرها بالشكل ده كده،
ونخليها في المنتصف، نسنطرها كده في المنتصف، وبعدين نيجي على الطبقات هنا وننزل الطبقة دي تحت كده. كده بقت شكلها حلو. ممكن نكبر الشخصية ذات نفسها كده، هيبقى شكلها أحسن. تمام. وممكن نيجي على طبقات كده ونمسك الطبقة دي وبعدين نقلبها كده، تبقى شكلها أحسن، تبقى شكلها جامدة جدا. تمام. تمام، حتى لو مش شكلها حلو فأنا هعملها وأظبطها يعني في التصميم واحنا شغالين. فهنيجي تاني على معرض الصور بالشكل ده. الشكل ده من على معرض الصور بتاعنا، بننزله من على بنترست. اكتب خطوط مشوشة ويظهر لك الحاجات دي عشان هنحتاجها جدا، وهتنقل لنا التصميم في حتة تانية. فاحنا هنيجي هنا على مزيل الخلفيات ونزيل الخلفية بتاعته. تمام. ونعمل مربع على الشخص، يعني نعمل له نسخ بالشكل ده، ونعمل نسخ تاني، ونعمل من التدوير دي نعمل له كده بحيث يدينا مربع على الشخصية، وياريت يكون شكله حلو كده. وبعدين نيجي على مربع كده بحيث انه هو ادالي مربع على الشخصية، عشان هنعمل حاجة دلوقتي جامدة قوي. ممكن ننقل دي بس ورا شوية بالشكل ده، وبعدين دي ورا شوية بالشكل ده كده. يعني حلوة بس لسه مخلصناش، لسه الطريق طويل قوي. وهنيجي برضو هنضيف حاجة من على معرض الصور. ضفنا دي من على معرض الصور برضو، جبتها من على بنترست، ونعمل مزيل الخلفية. تمام. ونيجي نعمل كأننا بنلعب سيجا كده. اوريلكوا شكل دلوقتي تحفة الصراحة، يعني عجبني جدا. نعمل نسخ مرتين. تمام. وبعدين نصغر دي كده. بالشكل ده كده. وبعدين نيجي على اصغر واحدة نسخ، وبعدين نعملها تدوير كده، ونعمل 3 برضو كده كده. وبعدين نسخ كمان مرة، فيظهر لي الشكل الجامد ده. هو انت لو مش شايفه جامد فانا شايفه جامد، وهيفرق معانا في التصميم جدا. ممكن نطلع دي شوية بس كده. عايزين بقى نعمل له نسخ بحيث يجي في الحتة دي بالظبط. فاحنا هنيجي هنا هنتك على اي واحدة فيهم، ونيجي هنا على الطبقات، ونيجي هنا على التداخل، ونعمل تحديد، ونحدد ال6 دم اللي احنا عملناه، ونضغط تم، ونضغط غلط، وبعدين نضغط نسخ، وبعدين نجيب الشكل ده هنا عشان بحيث نملى التصميم في اليمتين، بس هنصغره شوية عشان يبقى شكله بيرفكت يعني. فهيبقى بالشكل ده كده. فاحنا عايزين بقى نضيف لمسات سحرية قبل ما نكتب، وبحيث يبين لنا الفخامة اكتر واكتر واكتر. فهنيجي هنضيف حاجة من على معرض الصور وهرجع لكم. ضفنا ده من على معرض الصور، ونعمل له برضو مزيل الخلفيات، هيزيل لنا الخلفية. وبعدين نعمل له كده بزاوية 90 كده، ونطلعه فوق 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 فوق، ونخليه مش مميل قوي بحيث يبقى قصد النضارة بس من تحت. ونبدأ نعمل له نسخ ونظبطه كده، نسخ نسخ،
لحد ما نوصل اليمة التانية. نبدأ نعمله نسخ. هو مش باين بس ممكن يعمل لك حاجة في التصميم تحس ان شكلها حلو كده. نسخ. نبدأ نعمله نسخ نسخ نسخ. فاحنا هنيجي كده على كمان على تحت ونعمل نسخ ونقرب اليمة دي. يوازي بقى ما يوازيش ما يفرقش معانا لتحت، عشان تحت اصلا كله هينزل ورا الشخصية مش هيبان، بس هو احنا بنديه شكل في الجنب فبيدينا شكل محترم يعني. وبعدين نيجي على الطبقات ونطلع الشخصية فوق كل حاجة. الشخصية هي اللي تبقى بارزة فوق خالص. تمام. ظهر معانا الشكل ده. فاحنا ايه كنا عاملين اللي هو المربع ده المفروض يكون فوق صح. فاحنا هنيجي برضو على الطبقات ونيجي على التداخل. تمام. ونعمل تحديد دي وننزل تحت ندور على الاربعة اللي احنا عملناهم اللي هما دمت كده بالشكل ده، ونعمل تم بالشكل الجامد ده. كده التصميم جزء كبير منه اكتمل، بس لسه اللمسات السحرية اللي هتوضي التصميم في حتة تانية. اهدى معايا ويلا بينا. هنيجي على العناصر. تمام. ونكتب ظل. هنعمله في هنعمل بيه ايه هقولك دلوقتي. نكتب ظل بالشكل ده. هنجيب الظل ده لازما يكون ده، هو يظهر لك في كانفا اول ما تبحث. وبعدين نعمل له تدوير كده بالشكل ده. وبعدين نجيب الظل وننزله تحت كده ونبدأ نكبره بحيث يدينا طبقة كده شكلها حلو تحت. تمام. نبدأ بقى في مرحلة الكتابة. تمام. نيجي على النص وبعدين إضافة عنوان وبعدين نكتب الكلام ده. بعد ما كتبنا هنيجي على الخط وندور على الخط اللي يعجبنا. فأنا بالنسبة لتصميمي هيبقى الخط ده. ندوس عليه كده هيبدأ يحمل وهو ده الخط. تمام. ونرجع من اكس كده وبعدين نبدأ نكبره ونديه سنة كده ميولة سنة صغيرة خالص -2 ولا أقل كمان. تمام. وبعدين بقى هنعمله شادو كده. فهنيجي هنا على التأثيرات وبعدين نيجي على التأثير ده وبعدين نتك عليه كده عشان نغير في الاتجاهات. نجيب اللون نخليه الأسود. تمام. وبعدين نظبط فيه كده بحيث يبان معانا شكله حلو. اهم حاجة نزود الشفافية دي على الاخر عشان يبقى يبان شكله يعني بروفيشنال. ايوه بالنسبة لي كده هيبقى 100. ممكن تصميم تاني ممكن ميبقاش حلو ليه الكلام ده. وبعدين نتك على غلط نرجع تاني وبعدين نعمل نسخ وبعدين نمسح الكلام ده ونكتب الجملة التانية. وبعدين تم صح. بعد ما كتبنا بالشكل ده هنيجي على معرض الصور هنضيف حاجة واجيلكوا تاني. بعد ما ضفنا الشكل ده
هتلاقوه برضو على بنترست. هتكتبوا خطوط مشوشة عشان الجماعة اللي مكانوش حاضرين في الأول. وهنتك هنا على مزيل الخلفيات، يبدأ يزلنا الخلفية بالشكل ده، ونيجي على تحت هوية ونبدأ نظبط يعني، ونعمله نسخ. نعمل الإبداع نسخ كمان مرة ونحطه برضو كده عشان هيدينا طابع دلوقتي يعني جامد. وبعدين نيجي من الشريط اللي تحت كده ونيجي على الشفافية ونقللها خالص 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 خالص، بحيث تدينا طبع بس كلمة بس وخلاص. فهو هيبقى كده مية مية. هنيجي بقى على اسم البراند ونكتبه بخط عريض تحت كده. هنيجي على النص ونعمل برضو إضافة عنوان ونكتب اسم البراند. بعد ما كتبنا اسم البراند بالشكل ده، عايز تغير الخط غير، مش عايز تغير فأحسن برضو. فهو أنا هكون مختلف عن الكل وهغير الخط. فهنيجي برضو على الخط ونشوف خط حلو كده. هو بالنسبة لي هيبقى ده، هو ده الخط يعني، ده اللي بالنسبة لي يعني. ممكن يكون حد ليه ذوق تاني ويقول خط وحش، بس هو ده بالنسبة لي. وكده خلصنا التصميم بتاعي. يلا ننتقل على فترة التصوير تاني. باي باي، اشوفكم هناك. هو حد يقفل الفيديو؟ سلام. طيب، ده تصميم الذكاء الاصطناعي وده تصميم. قولوا لنا رأيكم في الكومنتات عشان انتم الحكم واللي هتختاروا الفايز، من كان انا ولا شات جي بي تي. بس من وجهة نظر ومن وجهة اللي انا وريت لهم التصميم بحالهم، قالوا لي انت اللي كسبت بجدارة. فانا عايز اقول لك يعني في الفيديو ده ان الذكاء الاصطناعي مستحيل ياخد مكانك طالما انت انسان وبتفكر. وتصميم زي اللي انا صممته ده ممكن تكلفته من 20 ل 30 دولار، فانت مش عليك الا تتبع القناة بتاعتنا وتشوف الكورسات اللي عليها وابدأ في التصميم. صدقني عمر ما الذكاء الاصطناعي ياخد مكانك. وبس كده، وسلام، واشوفك في فيديو تاني. سلام.